ممكن نقول ان اشهر نوع من المحتوى اللي بقاله فتره في الصداره على النت وغالبا هيفضل كده وهنقول ليه بعدين هو رد الفعل او الفيديو رياكشن او الرياكت. ممكن تكون سمعت الاسم ده الفتره الاخيره عشان مؤخرا ناس كتير بدات تتشير فيه اخر سنتين مثلا، بس الموضوع اكبر من كده شويه هنتكلم فيه بالتفصيل دلوقتي. انا عمر حمدي من كوكب الارض والنهارده هنتكلم عن محتوى رد الفعل. هات لك قهوه او اي حاجه تشربها او تاكلها وانت بتتفرج على الفيديو ويلا بينا. الموضوع ما وصلناش في مصر او المنطقه العربيه اخر 3 سنين ولا حاجه، الموضوع بقاله كتير. ممكن نقول ان البيك بتاع الرياكشن في الوطن العربي كان في 2017 مع ناس كتير وغالبهم كانوا يوتيوبرز جيمنج وبيعملوا محتوى رياكشن برضه، وده بنسبه كبيره مستلهم من اليوتيوبرز الاجانب زي بيودي باي وكي اس اي ومؤخرا سبيد. من 2017 لحد قول 2019 وبدايات 2020 الموضوع كان في أسوأ حالاته، لأن أشهر نوع ساعتها من الرياكشن كان فين أهالي البنات دي؟ إيه اللي بتعمل؟ فين أهالي البنات دي؟ إيه اللي بتعمليه ده؟ وفيديوهات كلها عبارة عن إنه بيحط صور من فيديوهات تيك توك أو وقتها كان اسمه ميوزيكلي لو أنت فاكر الاسم ده، فمش حاجة حلوة بس اليوتيوبرز بيقعدوا يقولوا لو أنت فاكر الحاجة دي تبقى جامد، فحسيت إن لازم أقولها وبتاع. فالناس وقتها كانوا بيضغطوا على الفيديو مش عشان الرياكشن بتاع الشخص، مش عشان فكرة الفيديو رياكشن، بس إيه هي فكرة الفيديو رياكشن؟ الرياكشن هو رد فعل الشخص على محتوى معين ايا كان فيديو او ميمز او اغاني او افلام او اي حاجه. والفكره من الرياكشن بشكل عام ان الانسان بطبيعته كائن اجتماعي بيحب يعرف مشاعر الناس تجاه الحاجات اللي بيشوفها. نقدر نقول نوعا ما بيقلل من الاحساس بالوحده برضه، لان لما بتشوف فيديو لحد بيعمل رد فعل على حاجه تحس ان واحد صاحبك قاعد معاك وبيتكلم معاك عن الحاجه دي، بيقول نكت، بيقول وجهه نظره، تحس انك قاعد معاه على القهوه وبتسمعه. وكمان هو كمان برضه بيعزز زي اغلب اليوتيوبرز لما بيقولوا لك عيله اليوتيوبر الفلاني يا جدعان، اخواتي يا جدعان، ما تنسوش تعملوا لايك. عموما ما تنساش تعمل لايك عشان اعرف رايكم في الفيديو واقدم لكم حاجات تاني ان شاء الله. فدي باختصار فكره محتوى الرياكشن. هل بقى في ناس بتعمله حلو ولا كله زي اللي ذكرناهم فوق؟ الاجابه طبعا في ناس بتعمل فيديوهات رايقه ويوتيوبيه فشخ فيها مونتاج وفكره وكتابه. في الواقع نوعيه الفيديوهات بتاعت اهالي البنات دي فين؟ اختفت نسبيا او قلت كتير عن زمان عشان الناس بدات توعى شويه بمصطلح الكرنج. اوه نو، القرينج. مش عايز اقول اسماء بس في ناس كتير جامده الفتره دي، وعشان تعرف هل ده يوتيوبر كويس ولا لا شوف هل انت بتتابعه عشان التعليق بتاعه على الفيديوهات او الكومنتري وعشان افهاته وشخصيته والقبول اللي عنده، ولا عشان الفيديوهات نفسها. لو شلته من الفيديو مش هيحصل حاجه، اعرف كده ان ده مش يوتيوبر كويس. عايز اتكلم عن حته برضو مهمه. اليوتيوبرز الرياكشن دايما في صراع في حته الرويالتي اللي هي الملكيه، حقوق الملكيه بتاعت المنتج المعين. دلوقتي لو عندك قطعه من المحتوى هنسميها مثلا هتكون مثلا فيديو على اليوتيوب، الفيديو ده ليه كوبي رايت للاونر طالما هو مش عامله بابليك دومين او مش عامله تقدر تستخدمه عادي وبتاع، فهو ليه كوبي رايت. بس الكوبي رايت في حته الرياكشن ليه ليميت. يعني ايه؟ يعني بيمشي بطريقه مختلفه. يعني لو هتعمل كومنتري على الفيديو، لو هتاخد الفيديو ده تقف في النص كتير تعلق عليه، طبعا كده المفروض ما تاخدش كوبي رايت لان ده اسمه الفير يوز. لان الفير يوز او الاستخدام العادل منه ان انت تاخد حته من الفيديو وتعلق عليها، تاخد حته من فيلم وتعلق عليه، ده كله يعتبر فير يوز. بس في مشاكل بتحصل لما الشخص اللي عامل المحتوى الاصلي يتضايق من الرياكشن بتاع اليوتيوبر ده، ان هو ممكن يحاول يغلس عليه خلينا نقول ويشيل الفيديو بحجه انه كوبي رايت، ولازم اليوتيوبر يعمل كليم موال كبير قوي ويكلم اليوتيوب سبورت عشان الفيديو يرجع ويعرفهم ان ده فير يوز وان ده هو مش سارق الفيديو. لان زي ما قلت الحاله الوحيده اللي تاخد الكوبي رايت على الفيديو وانت واخده من حد تاني انك تاخد الفيديو زي ما هو تنزله عندك، انما لازم تعمل يعني توقف في النص كتير تتكلم على الفيديو، تحط فيس كام وتتكلم ايا كان. عشان كده لو ملاحظين برضو على التيك توك وانستجرام والحاجات دي بتلاقي فيديوهات كتير متاخده من بودكاست او فيديوهات على اليوتيوب او ايا كان او حاجه من افلام حتى، وبيحطوا فيها فيديو لجي تي اي او ماينكرافت او بتاع، يبقى كده يعني فوق الفيديو الاصلي. فالموضوع ده بالمناسبه عشان سببين خلينا نقول. يعني السبب الاولاني هو الاتنشن سبان، وانا قلت انا مش هتكلم في الحوار ده بالشكل الكرنج بس هو فعلا يعني الشخص دلوقتي في ناس بقت بتميل لما بتشوف فيديو لوحده لازم يشوف في حاجه تانية تشد انتباهه. فلو الفيديو الاصلي ما فيهوش حركه كتير وممل هيضطر يحط لك فيديو تاني عشان تشد انتباهك، تركز مع مثلا ماينكرافت او ايا كان اللعبه اللي فوق وفي نفس الوقت بتشوف الفيديو اللي تحت عشان تقضي واتش تايم اكبر. بس الفكره برضو ان في سبب تاني مهم جدا وهو فكره الكوبي رايت. لو حطيت الفيديو زي ما هو فصاحب الفيديو الاصلي ممكن يجي بكل سهوله يروح يعمل ريبورت ويشيل الفيديو بتاعك بحجه ان انت واخد الفيديو بتاعه، وهنا هيبقى معاه حق 100%. انت كده ما عملتش فير يوز، كده خدت حته من الفيديو حطه زي ما هو. وبرضه
برضو الموضوع ده ممكن يكون قلت معلومه غلط او حاجه، اعذروني يعني عشان حد مش ملم بالموضوع قوي يعني، انا بس بقول لكم اللي انا فاهمه يعني. وفي حاجه بس، محتوى الرياكشن بحسه مؤخرا بعد ما بقى شركات خلاص، ما بقاش رياكشن زي زمان اللي هو واحد قاعد في الاوضه بيعمل فيديو رياكت، لا بقى شركات، وغير الشركات بقى حتى بقى تجاري قوي. ما بقاش حد بيقول رايه في حاجه وبيطلع يهزر مع الناس، وبرضه هو عايز مشتركين وعايز لايكات وعايز فيوز وفلوس، بس بيعمل الموضوع بشكل قريب قوي منك. يوتيوبر يعني ايه؟ يوتيوبر لمشاهد، فاهم؟ مش يوتيوبر وشركه واعلانات غير الاعلانات المشاهد، لا يعني الموضوع بقى رسمي زياده عن اللزوم. بقيت احس انه رسمي قوي، ولازم يجيبوا ناس ستاند اب كوميديانز، لازم يجيبوا ناس بتعرف دمها خفيف عشان تعرف ما بقاش فيه الحوار الناتشورال بتاع زمان اللي هو واحد قاعد بيتفرج عادي ومن غير فلاتر. ايوه فلاتر الشتيمه والحاجات دي تمام، قصدي من غير فلاتر في التوبكس، لان خلي بالك الشركات دي برضو بيبقوا عايزين ياخدوا بالهم قوي، او اليوتيوبرز الكبار بيبقوا عايزين ياخدوا بالهم قوي ان هم ما يقولوش حاجه تأوفند الشخص نفسه. انا ما بقولش انك تأوفند الشخص، بس هم ده طبيعي، بس فكره ان هم ما بيقولوش اي حاجه على المحتوى حتى. يعني دلوقتي لو هنلاحظ ما بقوش يقولوا ان الفيديو ده وحش مثلا، لو الفيديو وحش مش يقولوا على الشخص، لا ما بقوش يقولوا على الفيديو وحش. يعني في فيديو كرنج فشخ يا جدعان، كرنج بطريقه مش طبيعيه، فيديو مقرف مثلا، خلاص يعني عدى مرحله الكرنج اللي هو في راي ناس وبتاع، لا فيديو وحش جدا ما يبقوش يقدروا يقولوا حاجه. ده حبيبنا والله اللي عامل الفيديو ده اخويا والله احنا بنهزر معاك، ما هو انت بتهزر بس انت في الاصل المفروض بتقول رايك بهزار يا عم، بس عادي. انما لا دلوقتي بقى في مصالح، اي محتوى على اليوتيوب دلوقتي بقى عباره عن مصالح. اتكلم عندنا برضه بالذات الموضوع بقى مصالح بشكل كبير جدا، لازم بتعمل فيديو عشان سبونسر فلاني، عشان شركه فلانيه ترعى المحتوى بتاعك تطلعك وتعمل يعني. ايمس زمان لما كان بقيت افتقد الفتره بتاعت لما كان كل واحد قاعد في الاوضه عادي بيسجل ويفتح ويسجل فيديو، او حتى الفلوجات بتاعت زمان. الفلوجات نقدر نقول ماشي المحتوى الوحيد اللي يظل برضه لسه وان مان ستاندنج زي ما بيقولوا، يعني عادي واحد يقدر ياخد الكاميرا ويروح يصور ويعمل ده لوحده عادي، حتى لو معاه ناس بتedit وبتاع. خلي بالكم برضه اليوتيوبرز مش بقول ان يبقى يوتيوبر ريفيور والحاجات دي ان ده معناه ان هو يكون هو اللي بيedit، لازم يكون بيedit الفيديو، يكون بيعمل الثامبنيل وسكريبت، لا عادي يبقى يوتيوبر ومعاه اديتورز ومعاه ناس، بس الفكره ان يبقى فيه الروح بتاعت ان هو اللي عايز الفكره دي، هو اللي بيعمل الحاجه دي عشان بيحبها، مش جايبينه ناس عاملين له ميك اب واضاءه وكاميرات وحاجات واستوديوهات، كل ده عشان في الاخر برضو وصارفين تسويق بالهبل عشان يجيب فلوس ويدفعوا الناس. ده حلو يا جدعان والناس كلها تشتغل ويا رب الناس كلها تبقى احسن حاجه، بس الموضوع افقد الموضوع هويته الاصليه شويه. برضو خلينا نقول الموضوع ممكن يكون له علاقه بالتلفزيون، ممكن لان التلفزيون كان هو الفكره دي، وبعدها اليوتيوب لما جه يعني لغى فكره الرسميه بتاعه البرامج والحاجات دي، فممكن نقول ان الناس حبت ترجعها تاني لانها اوريدي الناس كانت زهقت منها، فجي اليوتيوبرز اللي هم كل يوتيوبر لوحده بيعمل محتوى، فالناس اوريدي ما زهقتش اكيد، بس الناس عادي يعني خدت على الحوار ده، فالناس قالوا في نوع من المحتوى بدا يتلاشى اللي هو محتوى التلفزيون التقليدي، فاحنا هنعمل محتوى تلفزيون تقليدي بس على اليوتيوب. فما اعرفش يعني. المهم ده كان كلام بسيط عن موضوع كان شغل دماغي، موضوع محتوى الرياكشن، ودخلت في حته المحتوى بشكل عام. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك واشتركوا في القناه، وان شاء الله في فيديوهات جايه. ماشي، اعملوا كومنت كده، اعملوا كومنتات شجعوني، اعملوا فولو على انستجرام، ابعتوا لي برايفت لا خلاص يعني فاهم اي حاجه يعني. ان شاء الله في فيديوهات جايه، وسلام.